Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, j'espère que vous allez bien, ainsi que vos familles, vos proches et vos amis. إذن أتمنى أن تكونوا بألف خير أنتم وكل متعزون من أقاربكم ومعارفكم. إذن je suis très ravi de partager avec vous mes connaissances en mathématiques. إذن أنا جد سعيد لأتقاسم معكم معارفي في مادة الرياضيات. إذن لازلنا ندرس هذا الكتاب الذي هو l'univers plus en deuxième année maths. إذن وصلنا إلى الصفحة la page 95. On a l'exercice 1 qui dit on donne les trois figures suivantes. إذن عندنا ثلاثة ديال les figures. On a trois triangles, un triangle bleu, un triangle rouge et un triangle violet. إذن عندنا ثلاثة ديال المثلثات كل واحد فيه واحد مستقيم. Dans chaque triangle on a une droite qui le coupe. ولكن chaque droite le coupe d'une façon différente. هذا مثلا تقسموا من الوسط هنا الزاوية ديالو تتسمى هذه لا بيسيكتريس. إذا ركزوا معايا مزيان بأنه راه إلا ما فهمتوش هاد لي ضغوات راه ما عندكم ما ديروا في هذا الدرس. هذا الدرس كله هو تبنى على السميات ديال هاد لي ضغوات اللي تيقسموه. إذا بحال هادي اللي تتقسم الزاوية على جوج تنسميوها لا بيسيكتريس. هادي اللي تتقسم هاد القطعة على جوج ولا هاد لو سيغمون على جوج تسمى لا ميدياتريس. هادي اللي تدوز متعامدة مع القطعة وتتمر من لو سوميم يعني من رأس المثلث تتسمى لا هوتور. إذا هنا كتبين لنا لا دغوات اي لا ميدياتريس دو كوتي ونكملوا. إذا بغيت تكتبوا نتوما لا دغوات دي دو هذا لا دغوات دي دو اي لا ميدياتريس دو كوتي اسي. ثم عندنا لا دغوات اي لا بيسيكتريس. شنو هي لا دغوات دي ان لا بيسيكتريس دو لونغل تنكتبوا لونغل ا بي سي تنديروا سميتو شابو على بي. ثم لا دغوات اي لا هوتور du triangle ABC issu de cadre. إذا غادي تشوفوا نتوما كيفاش جاوبنا. إذا بغيت تكتب نتا l'exercice 1 dans la page 95. on a لا دغوات دي بغيت تكتبوا لا دغوات دي دو يعني المستقيم رقم جوج دي جوج اي لا ميدياتريس دو كوتي اسي. ثم عندنا لا دغوات دي ان كيف قلت لكم لا دغوات دي ان اي لا بيسيكتريس. لا ميدياتريس تتقسم لينا القطعه على جوج تتقسم السيغمون على جوج وتدوز من الوسط ديالو. لا دغوات دي ان اي لا بيسيكتريس عقل لا بيسيكتريس هي اللي تتقسم الزاويه على جوج اي لا بيسيكتريس دو لونغل سي بي ا. ثم لا دغوات دي 3 اي لا هوتور يعني الارتفاع ديال المثلث ا بي سي ايسيو جايه من لو سومي سي. اذا حنا جاوبنا على التمرين الاول ننتقلوا للتمرين الثاني. اون باس ماتون ليكزارسيس 2. ليكزارسيس 2 comme vous le voyez on donne les trois figures suivantes. عطاونا ثلاثه لي فيغ عفوا ماشي 3 هادو 4 فيغور. إذا هما كاتبين 3 ولكن هما راه 4 فيغور. اون لي 4 فيغور سويفونت. إذا تلاحظوا كاين عندنا المثلثات كل واحد كيتقسم قال لك غوكوبيي اي كومبليتي يعني انقل واكمل لو بوين او. اذا بالنسبه لهاد لو بوين او اي لو بوين دو كونكور دي. اذا تلاحظوا غادي نشوفوا لي بيسيكتريس. اذا لي بيسيكتريس فاش إذا هادو تيسموا لي بيسيكتريس. إذا بكتبوا نتوما لو بوين او اي لو بوين دو كونكور دي بيسيكتريس يعني فين تيلتقاو منصفات الزاويه. باش عرفنا منصفات الزاويه هذا تيقسم هادي على جوج وهذاك تيقسم هادي على جوج. إذا كذلك هذا اللي تيمر حتى هو تيقسمها على جوج. إذا تنعرفوا بأن لي بيسيكتريس دان تريونغل سكوب كونكور اون ان بوين او. فهمتي تيتلاقاو فواحد لو بوين تيتسمى لو بوين دو كونكور دي بيسيكتريس. إذن الملتقى ديال هذيك لي بيسيكتريس منصفات الزوايا. ثم عندنا لو بوين دي لو بوين دي كونكور. فين هو البوين دي؟ ها هو. إذا تنشوفوا هنا كاين لا هوتور هذا تيسمى لا هوتور الارتفاع. باش عرفنا الارتفاع تيكون متعامد مع القطعه وتيمر من لو سومي. إذا ها هو مرتفع سميتو متعامد مع هذه القطعه وتيدوز من القمه لو سومي يعني راس المثلث. إذا كذلك يعني ثلاثه الارتفاعات. ثم عندنا لو بوين او. ها لو بوين او. إذا غادي تشوفوا لو بوين او ها هو هي كتيبان لكم لو بوين او. وبتكملوا نتوما ديك الجمل شوفوا كيفاش كتبنا حنا. إذا بنكتبوا لو بوين او اي لو بوين دو كونكور دي بيسيكتريس يعني تيلتقاو فيه دوك لي بيسيكتريس منصفات الزوايا. لو بوين دي اي لو بوين دو كونكور دي هوتور فين تيلتقاو الارتفاعات. لو بوين او اي لو بوين دي كونكور دي ميدياتريس. لي ميدياتريس هما تيقلنا قبيله بانه تيقطعوا لو بوين او. ها هو لو بوين او فيه اش فيه هنا تيبان لنا بان هادو تيسموا ماشي منصفات الزوايا سميتو وسيط القطع وسيطه وسيط القطع. فهمتي تيدوزو من القطع من الوسط ديالهم ما تيهمناش ما تلاحظوا بهم ما تيدوزوش من راس الزاويه. اذا كذلك عندنا لو بوين ال اي لو بوين دو كونكور دي. فاش شنو ال
اذا تلاحظوا بانه تيتسمى لي ميديان. علاش لي ميديان؟ الميديان تيمر من الراس ديال الزاويه وتيدوز من وسط القطعه، ما تيهملش الزاويه تيدوز من الراس وتيدوز من الوسط ديال القطعه، تيتسمى لي ميديان. اذا بغيت تكتبوا في الجواب ديالكم نتوما لو بوين او كي قلنا اي لو بوين دو كونكور دي بيسيكتريس، لو بوين دي اي لو بوين دي كونكور دي اوتور ديال الارتفاعات، لو بوين او اي لو بوين دي كونكور دي ميدياتريس يعني وسيط القطاع، لو بوين ال اي لو بوين دي كونكور دي ميديان. هاد لي ميديان تيتسمى المتوسط، تيسمى يقدر بالعربيه الترجمه ديالو متوسط. اذا نركزوا معنا ننتقلوا للسؤال الثاني. قال لك السؤال الثاني تيقول لك كومبليتي. اذا عندنا كومبليتي هنا، جو كومبليت لو بوين كذا اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانغل. اذا تنعرفوا ها هو فين هو السونتر دو سيركل سيركونسكري. شنو هو السيركل سيركونسكري؟ هو يعني المثلث سميتو الدائره التي تحيط بالمثلث. اذا هو لو بوين او. هذا لو بوين او تلاحظوا بان الا درنا لو بوين او هو لو بوين دي كونكور فين تيتلاقاو دوك وسط القطاع، وسط القطعه الاولى والثانيه والثالثه. اذا الملتقى ديالهم تيكون الا درنا منه تيكون هو مركز الدائره التي تحيط بالمثلث، المحيطه بالمثلث. اذا بنكتبوا نتوما لو بوين او اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانغل يعني التي تحيط بالمثلث. كذلك لو بوين ال اي لو سونتر دو غرافيتي دو تريانغل ا بي سي. اشنا هو لو سونتر ال؟ هو لو بوين دي دو كونكور دي ميدياتريس دي ميديان عفوا. لي ميديان هما اللي قلنا تيمر من راس الزاويه سميتو المثلث وتيدوز من وسط القطعه المقابله له. اذا كما قلنا هاد لو بوين او هو لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانغل ا بي سي. اذا هذا هو مركز الدائره المحيطه التي تحيط بالمثلث، التي تولي المثلث وسط ديالها باش نعرفوها تتكون تتمر من وسط القطاع. هاد اللي وسط القطاع تيسمى لي ميدياتريس، عقلوا عليهم. ثم عندنا لو بوين ال. هاد لو بوين ال اي لو سونتر دو غرافيتي دو تريانغل ا بي سي، هو المركز ديال يعني الثقل ديالو تيتسمى اش. باش نعرفوها تندوزو من الراس هادو تيتسمى لي ميديان. هاد ثلاثه ديال الخطوط ولا ثلاثه مستقيمات اللي تيمر من الراس وتيمر من الوسط تيسمى لي ميديان، بالعربيه تيسميوه المتوسط. ثم عندنا هذا الاو تيسمى لو سونتر دو سيركل انسكري. هذا تندي هذا الوسط، هذا او هو السونتر يعني مركز الدائره التي تكون وسط المثلث. هذه تنعرفوها باش تنعرفوا هذه تسمى لي بيسيكتريس. تيسموا لي بيسيكتريس هما دوك منصفات الزاويه. تلاحظوا هنا ترسم لنا زاويه مقسومه على جوج يعني قد كذلك هذه مرسومه قد هذه الاخرى، وهذه الاخرى كذلك مادام تتمر من الوسط من او فهي كذلك بيسيكتريس. وبالنسبه لهذا تسمى لوختو سونتر. اذا هنا بغيت تكتبوا نتوما في الجواب ديالكم الكماله ديال التمرين. هنا في السؤال الثاني جو كومبليت لو بوين او اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري او تريانغل ا بي سي. ثم لو بوين ال اي لو سونتر دو غرافيتي دو تريانغل ا بي سي. لو بوين او اي لو سونتر دو سيركل انسكري التي يكون المحاط تيتسمى المحاط دون لو تريانغل ا بي سي. لاحظوا كاين المحيط والمحاط، وبالفرنسيه لو سيركونسكري و انسكري يعني داخل المثلث. لو بوين دي اي لوختو سونتر دي تريانغل ا بي سي. هذا تنديروه بالارتفاعات. ننتقلوا للتمرين الثالث. كيف تشوفوا عندنا التمرين الثالث ها هو. اذا التمرين الثالث ها هو قال لك هنا في التمرين الثالث reproduire la figure en s'aidant reproduire la figure en s'aidant du quadrillage يعني بهذه التربيعات puis tracer à la règle la hauteur menée du sommet G du triangle EFG. اذا نتوما بغيتو ترسموا بحال هذا المثلث بتعتمدوا على التربيعات اللي عندكم في الدفتر ديالكم. اذا كتشوفوا كيفاش درنا حنا. بتكتب انت بالجواب ديال ليكزيرسيس 3 جو reproduis la figure en m'aidant يعني مساعدا نفسي دو كوادرياج يعني التربيعات puis je trace à la règle يعني بالمسطره la hauteur menée du sommet G du triangle EFG. اذا انت ترسمها بالتربيعات تلاحظوا بان التربيعات كاين هنا تنحسبوا عدد التربيعات يعني شحال الفرق البعد بين EFG كاين 1 2 3 4 5 المربعات، ولكن هذا يعني يصعد الى على بيد تربيعه واحده. وهذا المهم هذا الشيء غتعرفوا ترسموه. ثم تديروا لا هوتور ديالو قال لك لا هوتور منو دو جي. اذا لا هوتور منو دو جي هي هذا الخط اللي درت لكم على متقطع. هذه هي لا هوتور جايه من جي وتتمر من القطعه المقابله لها. اون باس مانتونو à l'exercice 4.
قال لك reproduire la figure en s'aidant du quadrillage، يعني نقول سميتو معتمدا على هاد التربيعات. بغيت نقول هذا الرسم عندنا فيه واحد لو تريونغل اللي هو MNO. اذا انت تبغي ترسم هنا قال لك بوي تراسي على ريغل لا ميدياتريس. لاحظوا قال لك لا ميدياتريس هي واسط القطعه. واسط القطعه ماشي بالضروره يمر من او، يعني من الزاويه المقابله. اذا بغيت تكتبوا نتوما بغيت ترسموا بغيت تكتب انت جو ريبرودوي لا فيغور اون ميدون دو كوادرياج بوي جو تراس على ريغل لا ميدياتريس دو كوتي MN. اذا لا ميدياتريس هي واسط القطعه دو تريونغل MN. وكيف تشوفوا هنا عندنا في الصوره حنا رسمناها بالتربيعات، ثم بعد ذلك تنديروا واسط القطعه ولا لا ميدياتريس. هاد الميدياتريس هي وسط القطعه. تلاحظوا بانه تيقسم هاد MN على جوج، تتقسم على جوج وما تيمرش بالضروره من او، تيدوز مباشر، تيكون متعامد مع لي بيربونديكولار او سيغمون MN. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين الرابع. اتمنى ان يكون يعجبكم هذا الفيديو. اذا اعجبكم بارطاجيوه مع الزملاء ديالكم، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.